اريج ما قديتلكش رمضان complet خرجتني في نص نهار ما تاكليني. يا شوف، رمضان complet ما شريتليش الشاميه، فوتها غير قهوه. اريج حسني عاوني، ما نشخلص مليار انا غير من حد البطاله، خطره 20 mille، خطره 50 mille، هبلتيني ما قديتش. لازمك تشري لي شاميه. شوفي. واه. سمعي، راه في خاطر قلب اللوز. واه. راه في خاطرك البقلاوه. واه. راه في خاطرك شوكولا دبي. يالا. راه في خاطرك المكسرات. واه. اما لا، خليها عليا، تبعيني. هيا زيرو، ما تحشمينيش. كاين الشاميه نضرب. ها هي غادي نبدو. يا اللي راكم صايمين، يا اللي راكم متسحرين، اللي ما راش صايم يجي عندي يزورني وانا سنيله. روحي روحي، ما تعرفوا حرمة رمضان ما والو. عيني شافت خير يخرب في ليزار، ذاك الخير ما شافو عينيا. واحد كسب زين بلا تعبار، الاخر كسب قرد، قصدي شاديه. يا شادي الكرم، يا انا شادي الكرم. بنات اليوم لبسوا الماكسي ماكسي واتاهم ردهم كي الحمام، كل عام تخرج اللبسه غير اللي تماصي يلبسوها عند راني خارجة، راني. يا كوافير يا كوافير يا كوافير يا كوافير يا كوافير يا خويا، قال لك بهتين سبهتين من بيتهم جيت هارب، يتحسدوا بالفاعل ويتخلخلوا بالعقارب. ضرب عليها. شوف اخويا، انت راك تبان حسان وفيك الخير، والله يحسن لك الاخلاق والله يعطيك الخير. يا خويا، غادي تدخل يدك في جيبك وتعطيني مفتاح. هيا، صح ماشي هذا المفتاح اخويا، ما خصناش المفتاح تاع الريصار والمفتاح تاع البيبان، خصنا المفتاح تاع الجوبه. عرفت شنو خاصك دروك. شنو خاصنا؟ انت في بالي خاصك غادي نحسن لك الاخلاق، خرج عليا. هيا شتي، كان نهار حنا نقلو ما ربحنا والو. وانا مصباح ولا ننسى سريتي راحت. معك شرطه، هبط تمول الامام اللي خو ال bijouterie. حضر. وانت بنتي اش راكي ديري معاه؟ هو الدني طلب بيا انا خاطيني. انا حشيشه طالبه بعيشه. ارواحنا. والله ما نعاونو. حضرات حضرات، اطلع معايا.